عليكم السلام أحبتي. أهلا بكم في هذه الحلقة رقم 452 من برنامجكم ملاحظات قرآنية، ولا زلنا في محور جاهلية المحمدين وقولهم ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. قوم فرعون لما بعث الله لهم موسى قالوا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. يقول سبحانه وتعالى في سورة القصص الآية 36: فلما جاء موسى بآياتنا قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. لا في عهد تحتمس الثالث ولا في عهد تحتمس الثاني ولا في عهد رمسيس ولا في عهد الأول أو الثاني أو الثالث. ما حدش قال الكلام ده. طالما ما حدش قال الكلام ده يبقى الكلام بتاعك ده كله غلط. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وفي سورة صاد الآية 7 قالتها قريش قالوا ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. ده كذب. ما حدش من مشايخنا ومن ساداتنا ومن علمائنا قال الكلام ده، فطالما ما حدش قال الكلام ده يبقى كله كلام ده كله كذب. ومن بقى يتريقوا بقى يقول لك اسمع مش تعرف محمد بيقول ايه؟ بيقول لك ان احنا بعد لما نموت ويتمزق جسدنا في كل 60 حتة هنبعث. ايه يا عم زي الراجل المجنون. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق أنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة. ده 17 و 18. نفس الحكاية، ان انت بتقول كلام جديد ما سمعناهوش، اذا كلامك كله كذب. مش مهم بقى انك تستشهدوا بالقرآن، مش مهم، القرآن مش عندهم على الاطلاق، هم لا يؤمنون به. وده اللي حدث. برضو تجربتي، وده هو حين بدأنا نقول القرآن وكفى، فوقفوا لي مشايخ قالوا احنا شيوخنا الكبار، الشيخ فلان والشيخ فلان والشيخ فلان ما قالوش الكلام ده. انت يا ابني انت هتقول الكلام ده؟ الله. طب يا اخوانا ده الكلام ده كلام ربنا مش كلامي، وانتوا حافظين القرآن قبل ما تولد انا. لكن لا، هم مش عندهم القرآن، هم عندهم انت. اشمعنى انت اللي تقول الكلام ده؟ الكلام ده ما سمعناهوش قبل كده. فهذه هي جاهلية المحمدين التي تكرر جاهلية العرب في عصر النبي وما قبل عصر النبي. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.